ايوه لامبورجيني. اسلم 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 اسلم. بسم الله ما شاء الله. تبيها سيارات، تبيها لوحات، والله اني داري، والله اني داري. بسم الله ما شاء الله. بسم الله على بركة الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم، يلا شباب، اخباركم؟ شعوركم طيبين؟ أنا سفاني قمر، حياكم الله في قناتي دائما وأبدا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أهلا وسهلا بكم في موسم سفاني. حياكم الله شباب، رمضان كريم، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. شهر مبارك على الجميع باذن الله تعالى، ونقول لكم عوده باذن الله حميده لسفاني جيمر. يعني تعرفون الواحد يعني يقطع بس يعرف يرجع يعني. طيب خلاص الموضوع على السريع، ما ودنا نشرح في فيديو انا كنت مفترض اني انزله قبل هذا، لكن okay راح ينزل بعد هذا. هذا الشيء الاول. السلام عليكم. في فرة رمضانيه تصير عندنا في، خلينا نقول، في المدن الكبيرة، جده، الرياض، الشرقية. ففي فرة رمضانية تصير كل جمعة. الفرة هذه تصير مثلا من بعد العصر إلى قبل المغرب بنص ساعة، فيحددون شوارع يفرون فيها، مثلا زي هذا الشارع مثلا، وبعدها بنروح شارع ثاني وثالث. نسيت اسم المجمع، هو اتوقع ليسن فالي اتوقع او شيء زي كذا. اي هذا هو على اليمين. ففي فرة الحين، اغلب السيارات الرياضية، السيارات المعدله، السيارات الفارهه، السيارات المرتبة، يجون على مثل هذه الشوارع يفرون. اللي يشوف يقول انك منزل الارض، منزل لنا، ملمعنا، يا بسم الله ما شاء الله على الكامري. طبعا هذا هو المسار تقريبا، هو حق الفره الاولي. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يبارك لكم. بسم الله ما شاء الله. فهذه الفره الاولى، بعدها بنروح فره ثانية. فتقريبا هنا ما في الا سيارات بسيطة، او ان احنا جايين بدري، زي ما قلت لكم هي الفره دائما تكون من بعد العصر. علوش، وشو هذه؟ لوتس. والله ما فهمت ايش قاعد تقول. نفس اللون حق التيشيرت حبيبي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله ما شاء الله. فهذه الفره الاولى، بعدها ونروح فرة ثانية. ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يبارك لك هولدن. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، الله يبارك لك. في جمسين هنا صالون، مش متأكد من الموديلات، 97 98 ممكن يكون. بسم الله ما شاء الله. موستنج كشف، هذا مرت عليه. وش ذا؟ هذا GMC بتعديل هارلي اتوقع، يجيك من الوكالة كذا عليه تعديل هارلي. هذول الدراجات النارية رجعوا من جديد. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. BMW هايبوزا، الألف ال1 مليون إذا ما خاب ظني. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا برونكو، هذا كنا ها عزوز، لا مو عزوز، نفس ال sticker حقه. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، الله يبارك لك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تشالنجر، يلا okay بدأت الناس تجي. برونكو غمارة، هذا هايبوزا ما شاء الله تبارك الله، تنزيلته حلوة على دبات الوكالة. فورد رابتر، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. هنا راعي الدوج SRT، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. طيب اتوقع خلاص كفاية لفه واحدة. كاني اشوف لامبورجيني هوريكان، وراه اتوقع جيب بنتلي، وراه جمس. دقيقة دقيقة دقيقة، في رصه حلوة هنا. جيب جينيسيس عفوا اللي وراه، الاطلق ما في صفة ال GMC هذا. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف اللامبورجيني هوريكان وراء الجينيسيس. بسم الله ما شاء الله. انا بلحق الهوريكان صراحة. ما شاء الله عجب سكر، قربت الصف عليهم. وين الف علوش؟ اسلم اسلم اسلم. شوف اللوحة، بسم الله ما شاء الله تبارك الله، طرب 610 ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يبارك لك في حلالك. ايوه لامبورجيني. عندك مرايا يرحم امك. طيب بغى يسلم على الجيب، بغى يتفطرون سوا هو وياه على الرصيف، يعطيهم العافية. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يبارك لك. اتصور جنبك عادي؟ الله يخليك الله يخليك. my God، اسلم يا لكورد اسلم، هاي اللوحة. يلا خلاص بنطلع بنخلص الشارع ده يا رجال. هلا والله باللاند كروزر، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. الموستنج جيناها المرة الثالثة، خلاص إذا تكررت سيارات أكثر من مرة خلاص ننسحب ونروح شارع ثاني. يلا علوش تعال، وينك يا اخوي؟ طيب الحين بنطلع من ليسن فالي وبنروح طريق انس بن مالك، شارع ثاني حق فره، بعدها بننزل على تركي الاول، برضو في فره هناك، وان شاء الله نلحق عليهم ونغطيهم كلهم. اسلم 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 اسلم، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. كابرس. طيب نبدا تصفيط مرايات. الله يستر الله يستر. يلا ممكن نلقى لنا كم سيارة حلوة تصورها نتفرج عليها. موستانج 50، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. شايف السلك يا شباب؟ اي كيف نهرب من مزحمة؟ والله شوف لو راعي الموستنج يتعاون مع راعي الاكسنت على اساس اني انا اقدر اجي من بينهم. علوش وراي وتجاوز مدري مين وتس عليهم كلهم. هنا يبدا شغل البورش، بسم الله ما شاء الله. كاين 4 GTS، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يبارك له. لا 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 لا، X6 BMW، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. موستانج، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. باثفندر. المفترض اني اروح في الوسط لانه واضح اني قاعد اعدي على سيارات حلوه. تسمح لي؟ شكرا شكرا، ありがとう. الله، double tire سييرا، بسم الله ما شاء الله. جيمس بهبهاني، حلو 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 حلو. هذا يبغى يروح هنا وهذا يبغى يروح هنا وانا دخلت بينهم وابغى هذا. روح تكفى تكفى، يمديك والله يمديك يمديك يا صديق، يمديك يا صديق يمديك. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. حلو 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 حلو، هلا والله، بسم الله ما شاء الله. بورش 911، الله يبارك لك. ثالث بورش اشوفها على نفس الصفه، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، برضو 911، الله يبارك لهم. ده هو 911، شوف اللوحه، بسم الله ما شاء الله. يلا هذه البورش الرابعه، بسم الله ما شاء الله. اسلم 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 اسلم، الله يبارك لك الله يبارك لك الله يبارك. والله والله ما امشي لين تخلص طال عمرك. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. حقك حقك حقك، قسم بالله حقك والله، الله يبارك لك. ابسط حقوقك انك تنبسط بسيارتك والله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. بنتلي، دقيقة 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 دقيقة، تراك غالي مرة يرحم أمك. بسم الله ما شاء الله. ميني كوبر، رولز رويز، بسم الله ما شاء الله. شيك على اللوحة، الله يبارك لك. هلا والله ابوي. لاند كروزر، الله يبارك له. لاند كروزر لا لا علوي المونيكا. اسلم يا اسلم، ادع ثلاثة، الله يبارك لك. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. رمضان كريم حبيبي. طيب غدي يمين، اسلم اسلم، سوزوكي، بسم الله ما شاء الله، شحليله. اسلم يا اللون، اسلم اسلم اسلم. شو اللوحة؟ 6، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يبارك لك يا رب. بسم الله ما شاء الله. صور صور كامارو، الله يبارك لك. طبعا اتوقع انه في الجهة الثانية، الجهة اليمين، مخلينا في مكان للسياكل اتوقع، بس اتوقع اللي هو سياكل اطفال وزي كذا. في اليسار هناك مو متاكد، مو متاكد، بس اتوقع في اليسار هناك اللي هو السياكل الكبيره، الشباب وزي كذا. وهذه محلات هنا اذا انت ودك يعني مثلا تبي تاخذ مثلا سيكل نظام الساعات وزي كذا يعطونك اياه. علوش. This is الرياض. ايوه، this is الرياض، اي والله. هذا عزوز جاء. لا معلش، هو اسمع يا اخي، قلت لك سوي share location، خلاص هو يدبر نفسه. كاني اشوف لامبو هنا ولا فيراري، بسم الله ما شاء الله. طيب ليش واقف؟ اسلم، واحد دباب كذا المطر والله سوى، الله يبارك له. طيب في مرسيدس 560 بنز، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، كشف. اسلم يا الجمس الاسعاف، هذا وين طلع؟ الله، اسلم. ايوه الفورد، ايوه الفورد، ايوه الفورد، ايوه المرادر، تكفى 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 تكفى، ايوه المرادر، تكفى تكفى تكفى. بسم الله ما شاء الله، بسم الله. القير ارضي يا عيال، الله يبارك له. مرعب. الله يبارك لك، الله يبارك لك، الله يبارك لك، صدق الله يا عيال. اكثر موتر يعني كل المواتر حلوه، بس انا السلام عليكم. انا عرفت اللي ماسك الجوال. اجي قدامك BM بطن، الله يبارك لهم. لا، الجموس وقفوها غمارتين بحوض. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. والله يا عيال لو اتكلم بالسيارات اللي شفتها اليوم، والله واجد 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 سيارات حلوة اللي شفناها. طيب علوش علوش من بينهم هذول قاعدين يتسحبون. شكرا لك راعي الدتسن. هذول قاعدين، لا، قاعدين يتسحبون. يا تمشون يا امشي، واحدة من الثنتين. هذا مطب عادي صح؟ يوم وصلت عندهم شدوا. الله يعطيكم العافيه. طيب عزوز تراه ورانا. يلحقنا يلحقنا. انا ما بنتظر احد فجاة يغير قرار، فجاة يقول ماني بجاي، فجاة يقول انا جاي. انا بنوبر والله، لسه قاعد اسبك اشارة خضراء. بسم الله ما شاء الله عليه. وين عبده وين؟ ما مداني احش في الرجال، طلع طلع جاني من اليسار، عطاني طن في الخوذه. بسم الله ما شاء الله. طيب ودنا نروح تركي الاول. المفترض ان احنا نروح يسار، نروح يسار عزوز. غريبة غير قراراتك، مو على اساس بتمشي. انا بهزها شوي. ايش فيك؟ مو على اساس بتنام بتفطر بتمشي؟ تغير قراراتك. ايه كذا بروح يسار. والله لسه قاعد احش فيك، بس الزبدة ال look رهيب، موديل والله تصبح عارض ازياء. الله الله الله. لسه قاعد احش فيه وطاع اعطاني بالخوذه. لو احش بالعيال بيجون. وفهد وين من قايل دحوم بايكر وينه؟ قسم عشان كذا ياخذ وقت. حلو. صور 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 دبابة قزم عشان كذا يا اخي. يلا يا ابوي يلا مطولين. اسلم اسلم. لامبورجيني بسم الله ما شاء الله، كورفت بسم الله ما شاء الله، شرفنا خضراء راح يسار. نيسان زد على اليمين، لوحة دبي فاير ليدي الله يبارك له. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. بورش 911 هناك على اليسار. الكثير من السيارات وصراحة اليوم انا عزوز اي سيارة. طيب ايش مخالفاتهم؟ بدون لوحة امامية ولا ايش؟ والله ما ادري. الله ما في الا تصليح. ميني كوبر بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. اللوحة هايلوكس مغبر، كل واحد ستايله. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. اقوى موتر NA لحد الان. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن على الكورفت. لامبورجيني افنتادور الله يبارك لك في حلالك. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. هنا حقين الفرة والمصورين يعطيهم العافية. والله ما اشوف سيارات كثير. اسلم يا الزحمة اللي قدام، اسلم يا الزحمة. هنا group الوايكرية يا شباب، ما نعرف منهم لكن كلنا جوه، بعضهم يوقفون ويصورون. هنا برضو دراجات نارية على اليمين. جيب اتوقع جلاديتر يا عيال، رانجلر جلاديتر ولا روبيكان. yep جلاديتر. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يبارك له. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. في كادلك هنا كلاسيك. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. والله تكاثرت البرونكوات. طيب احنا نبغى نفقع يسار. لامبورجيني اورس هناك على اليمين مش واضحة. بسم الله ما شاء الله. شوفون هناك لاند روفر لونه حلو المطفي. مرسيدس 500 SL. لا هذا بقرب منه، هذا بقرب منه. عزوز عزوز وخر، عزوز وخر وخر دقيقة جمس. بسم الله ما شاء الله. سوبرا GR بعد ازعل. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. الله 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 يا حلوة حلوة. الله يبارك لك يا، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، بسم الله ما شاء الله. لامبورجيني افنتادور رافعنا ابوابنا، قاعد يصورنا بس ما غسلنا، الله يخليها لك يا رب. بسم الله قاعد يصور بنته. لكسس IS سرنوب، بسم الله ما شاء الله. لكسس GS 350 قدامه، برضه في واحد ثاني بس اللي قدام هذه الحين موديل اقدم. بورش GT3 RS، يا بسم الله يا ما شاء الله تبارك الرحمن. ما حصلتنا الفرصة ان احنا نكحلك زي الناس. بسم الله، الله الله الله. فهودي، معليش يا قمر. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. امشي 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 يا حبيبي، في 1000 شارع. امشي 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 امشي. ليش تطفي دبابك؟ هلا والله، كيف حالك؟ ها؟ صادق والله، جاي وتمشي على طول. الله يستر عليك. هق هق حبيبي، يلا ترفق تكفى، الله يستر عليك. ودنا كان ما ابغى اوقف انا بصراحه، بيوقفون، ليش يوقفون ما ادري بصراحه. راح علي والله، في موتر قدام كنت ابغى اصور والله، لو موقف العيال في اوستن مارتن والله قدام. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، كان ودي الحق عليها، وهذا اللي بيصير ان شاء الله. ما شاء الله هذه قلت ما شاء الله البيوك رود ستار، الله يبارك له. ما شاء الله في سيارات حلوه. ايوه رجعنا للبورش ال GT3 RS. دقيقه، جولف R، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. جنوط اودي عبده، ما هذا ما هو هذا. بسم الله ما شاء الله، الله يبارك لك. بسم الله ما شاء الله. وين الاستون مارتن؟ اختفى، اختفى الاوستن، والله ما ادري وينه، بس ان شاء الله ان احنا نلحق عليه. هل هم بيخلونا ندور ولا بيسحبون علينا؟ سلام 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 سلام. تشالنجر، لامبورجيني اورس، في موستانج هناك على اليمين، في بنتلي هناك على اليمين، وادخل عليهم كلهم. معليش موستنج. بسم الله بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. طيب هذا ما بيخلينا ندور. راح يا سلفراد، راح راح، الله يبارك لك. اللي خلاني ادخل الشارع هذا، بسم الله ما شاء الله صوتك حلو مره. اللي خلاني ادخل الشارع السيارة، ثلاث سيارات اللي واقفه على اليمين، اثنين لامبورجيني، واحدة قرص. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. تبيها سيارات، تبيها لوحات، الله يبارك لهم. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. اخر انت يا بوزة، اخر انت. الله يبارك لهم. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. اوه هنا بيسوون drift. والله الحين يا جماعة الخير هي فقرة سابق ولاحق، ولكن التي لم تعرض على التلفزيون. فهد وين تبي تروح؟ يقول لسه قدام. طيب اذا لسه قدام احنا كيف نهرب يسار؟ حلو جاي، كفو عليك. جينا الشارع هذا متاخر، تقريبا هو اخر شارع وباقي اصلا على ما عليك يدبر نفسه يعرف. علوش لا تخاف عليه، علوش ما تخافش عليه. اسمع، بندور في شارع هنا في مطعم حلو قد فطرنا عنده السنه اللي راحت، بنفطر عنده مره ثانيه ان شاء الله. لكن بالنسبه لعلوش ما عليك يدبر نفسه. اهم شيء عشاء، عشاء اكل فطور. ايه في ما عليك. الظاهر احنا جينا نهايه الفره يا عيال، لانه اتوقع هنا ما عاد لقى سيارات، لانه خلاص يعني قرب الوقت على الاذان. هذا راعي الجولد صوري. الفرة كانت اساسها في انس وش اسمه وتركي الاول. ما شاء الله في موتر هناك، ان شاء الله اني الحق عليه. Z28 كاميرو، بسم الله ما شاء الله يمديني الحق عليه. مشكلة في curve ضيق، هذا يبغى لي اهدي فيه ولا ودي ادز الحق عليه. ان شاء الله ان شاء الله اني الحق، لا يروح. ونيسان والله الله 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 الله. هذا هو، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. كاميرو شيفروليه Z28، كنا ثالث او رابع سيارة كلاسيكية اشوفها اليوم، وقدامها نيسان زد. يا بسم الله ما شاء الله. العلة، اللي يحبون حقين الاستعراض الحر يحبونها بصراحة. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، الله يبارك لك يا رب، الله يبارك لك يا رب، الله يبارك لك يا رب. نشوي مشاوي يا زلمة. يا بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. يلا خلاص نضطر نرجع لكم شباب. فيها مايكين بعد مو وش اللي فيها مايكين؟ مايكين؟ ليش مايكين؟ فيها هذا النوع هذا ومايك ونوع ثاني. Okay، يعني تقدر تبدلهم، مو اثنين في نفس الوقت. Okay. ما ادري عنه. قزازة جا. لا واضح ان الفطور كان طيب. طيب هذا هو شارع الغدير، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. على اليسار منظره جميل بصراحة، حلو حلو حلو. البس الخوذة طيب، الله يحفظك. متعمد اني اجي هنا بالليل، يعني كان يمديني اروح من بعد العصر. شوف هنا فوق، بسم الله. اوه كله معلش سامحني والله انا اسف. بسم الله ما والله ما لحقت اصورها. في واحدة قدام هي حاطينها اتوقع عند كل تقاطع حاطين واحدة. هذا وينه؟ هذا وينه؟ اما ندخل الرصيف. شدكم مو ممنوع؟ والله بغلط عليك. ليه؟ والله يهجد. نمت صح؟ والله يهجد. انا ادري. دخلت عليه ولا هذا مين ده؟ فلت عليه شيء؟ طيب نروح المسار الرياضي من عيوني. الحين. نفطر يا اخي تو ما فطرتوا؟ تونا بسم الله. يلا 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 يلا. ما حد يوقف فوق رصيف، انا اصلا ما احب الوقفات اللي فوق رصيف. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. انا توقعت انا كنت اظن ان الاشارات كلها مزينه بنفس الاشاره الاولى حقت التحليه اللي من طريق الملك فهد، بس برجع لها الحين بدور من قدام. ولعت يمدينا صح؟ انا اخر شوي السير. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. حلوه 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 مره، حلوه مره. شباب رايي. طيب خلاص الحين خلاص الحين فرتنا فالتحليه خلصت. هي بس عشان بس اوريكم الزينه ذي اللي عند الاشاره، والباقي انا لازم ارجع صراحه للمسار الرياضي. الحين فهد بينزل نمره على النفق اللي قدام، بيعطي ويقول سيف ما قالها. شوف شوف. والله اني داري، والله اني داري، والله اني داري. الله يبارك لك يا بسم الله ما شاء الله. يا بسم الله، يا بسم الله ما شاء الله. يحبني لك يا الرياض. يا قلبي. طيب الحين فقرة البحث عن مواقف، ودنا ناخذ سيكل. أنا بصراحة ودي أسوق سيكل. مسكت على سيكل. أبغى أركب سيكل. وين حقين السياكل؟ ما أدري ليش بس أحس إن عندي حرارة، ولا هذه راديتر دباب من زمان ما طلع، فأحس إنه في حرارة. عندي حرارة قاعدة ترفع، وصلت 103 وترجع تنزل. أنا قاعد أسمع أصلا صوت كذا مراوح راديتر. إيه يبيله تشيك ما شاء الله. دبابي أتوقع قرب يدخل 50,000 يا رجل. أيوه عادي عادي القردة. طيب الحين ننتظر الحين عبد الرحمن بيجي صفوت جنبنا. أنا ودي أنزل المسار، أنا ودي أبغى سيكل، أبغى سيكل. أنا موقف دبابتين. حلوة الغدرة، حلوة حلوة الغدرة. يا أبويا اسمع، رديتها ولا لا؟ والله هذا الإنسان مو كويس يا عيال. واحدة بواحدة. طيب دقيقة أنا رحت عليه نومة. أنت ايش عندك؟ أنا عندي أنت سويت معي منكح، أنا أسوي معك منكح. لا بس أنا عندي. بس أنت منكح كبير، أنا منكحي صغير. طيب. أحمد. واحدة والباقي. أظلم. Okay بس عندي عذر. صفط صفط يا عذر. صفط يا عذر صفط. أيوه. تعال قرب، وين راجع ريوس؟ هنا شوف وين احنا واقفين. واحدة بواحدة تعال. شي نظامك؟ عشان معك هيبوزة بس. ايه لو معك 1000 سحبت عليك. يلا عيال تبون شيء؟ يلا الله يستر عليكم، السلام عليكم. اوه دقيقة، مفتاح دبابي على دباب. لا والله استغفر الله العظيم. قلبي. السلام عليكم. عني. الله يصلحك. انا غنى ارجع دبابة يا ابوي. الله يبارك له، بسم الله ما شاء الله. دحوم الله يسعدك يا شيخ. بسم الله ما شاء الله. دقيقة، ليش الفرامل ما يمسك؟ لا يكون شايل الهوب الأمامي. دقيقة خلنا نشيك. ما مسك معاي الفرامل الأمامي بسرعة. في بعضهم يسوون حركة، يشيل طبعا الجنط كفر من قدام فيه جهتين فرامل، الهوب الفرامل يجيك يمين ويسار. ففي بعضهم يسوي له كذا style، يشيل الهوب اللي في اليمين. فمش متأكد، بشيك بسأل الحين. بسم الله ما شاء الله. والله والله اسمع يا ابو صالح الاشاره قاعد يقول مفتاح دبابي على الدباب. يا شيل الهياط. الله يسامحك. الله يسامحك. سبحان الله سبحان الله. حبل الصرق قصير. حبل الصرق. اي حكمه. تخيلوا وقفنا دباباتنا هنا ونزلنا سياكل. يعني يا عيال ترى والله 8% باقي عندي. حق ال ride الحين. وين ال group؟ ايش هم؟ تضحك؟ تعال تعال تعال، وراك وراك. السلام عليكم. الله يطلعون فينا لابسين خوذ على سيكل. الله يشك. والله حلوة صادق. انتبهوا ان جاي باقصى اليسار تستهبل. حفرة حفرة. قاعد يهشر حركات الدباب، اذا هشرت يسار يحفره. ها راح راح ابوي قروشتني. دبابك مبرمج. عندك جرس شلون؟ هذا عنده جرس الهندي. تعال جيب الزبادي يا ورع. وش قاعد تثقل الدباب انت ولا تخففه؟ الدباب قاعد تثقل السيكل ولا تخففه؟ هوش لك الحين. عطي مجال في سيارات جايه. خلنا نناظر يمين هناك. طيب العافيه. وناسه عيال. زبده يعطيكم العافيه شباب. اتوقع ان الكاميرا خلاص يعني ما شحنتها ومدتها تقريبا تصورك يعني ساعتين ونص 3 ساعات تقريبا، ما قصرت والله. لو اشحنها كان داني اصور يعني فيديو زياده، لكن اتوقع كفينا ووفينا وانتم ما قصرتم. يعطيكم العافيه على مشاهده الفيديو، وما راح اقصر معاكم يا جماعه الخير، وباذن الله كل شيء في وقته حلو. اذا ما شفت مني خير ما بتشوف مني شر. لا خلاص انا وقفت والله، خلاص يا رجال من العصر. Peace out، شكرا لكم، السلام عليكم.